مرحبا يا جماعة، أنا أحمد وهي ضيعتي كفر سجنة اللي ولدت ودرست فيها. وهون خلينا نقول تجمع المباني المدرسي من ابتدائي وإعدادي وثانوي للبنين والبنات. كفر سجنة هي وحدة من آلاف القرى والبلدات في ريف إدلب وريف حماة وريف حلب اللي تدمرت بناها التحتي بفعل إجرام النظام البائد. لكن أنا بهذا الفيديو حابب ركز بشكل خاص على دمار وتضرر البنية التحتية للعملية التعليمية بشكل خاص، لأنه نحن ممكن نتغاضى عن قلة الطعام أو قلة اللباس أو قلة التدفئة، لكن توقف العملية التعليمية هو خطر كبير على أطفالنا وأولادنا، ولازم الجهود تتضافر لحتى نعيد تأهيل هاي المدارس. مثل مو شايفين بدها مقاعد، نوافذ، وكافة مستلزمات هاي العملية. طبعا هذا جزء بسيط من الدمار الهائل الحاصل في البنى التحتية لقرى أرياف الشمال السوري. الصورة أبلغ من الكلام، لكن اللي بتمناه أنه نلاقي استجابة سريعة لترميم هاي المدارس بالذات واستقبال الطلاب قبل بداية العام الدراسي الجديد. سلام. مرحبا يا جماعة، أنا أحمد وهي ضيعتي كفر سجنة اللي ولدت ودرست فيها. وهون خلينا نقول تجمع المباني المدرسي من ابتدائي وإعدادي وثانوي للبنين والبنات. كفر سجنة هي وحدة من آلاف القرى والبلدات في ريف إدلب وريف حماة وريف حلب اللي تدمرت بناها التحتي بفعل إجرام النظام البائد. لكن أنا بهذا الفيديو حابب ركز بشكل خاص على دمار وتضرر البنية التحتية للعملية التعليمية بشكل خاص، لأنه نحن ممكن نتغاضى عن قلة الطعام أو قلة اللباس أو قلة التدفئة، لكن توقف العملية التعليمية هو خطر كبير على أطفالنا وأولادنا، ولازم الجهود تتضافر لحتى نعيد تأهيل هاي المدارس. مثل مو شايفين بدها مقاعد، نوافذ، وكافة مستلزمات هاي العملية.